Oui, monsieur, نسمع فيك. باهي بكري ما نعرفش بيه الميكرو. باهي جوست بربي تبعوني لحظة نرجعوا للكيستيون اللي كنا فيه ومن بعد خليكم تكملوا اون فا كوريجي انصامبل ديجا. باهي باهي دونك اش عملنا احنا من الاول؟ دونك عملنا سيلكت ام ليبيلي و في بوان سيري فروم اب فواتور جوين بي بوان مارك جروب باي ليبيلي. دونك باش تعمل هكا اس كيو ال ظهر انه ما يافيشيك جوست الليبيلي اللي هو الجروب باي ويافيشي لك حاجات كيما ماكس والا مين والا كاونت حاجات على الكوليكسيون كلها. ما تنجمش يكون عندك اكسي للكوليكسيون هذيك اللي هما اللي سميناهم في 1 في 2 في 3 عندك. دونك يعطيك دي تريتمون عليهم باغ اكزومبل تعرف التاي تعرف المينيموم اكسيتيرا. مي ظهرت ثم ميثود اخرى اونيتمون مره نعرفها انا ديجا اسمها جروب كونكات. جروب كونكات هذه تخدم على الجروبات الليسته كي باش ترجع لك تنجم كونكاتيني هذوما في 1 والفي 2 والفي 3 كونكاتينيهم كيما تحب sous forme d'une chaîne de caractères, concaténions séparés par des virgules, par des plus, etc. Sauf que le groupe concaténé, c'est une méthode MySQL, ما تخدمش directement في الدوكترين. لازم تمشي تعمل configuration في الدوكترين بوان يعمل باش تقول راهو جروب كونكات هذه c'est une méthode
prédéfinie معناها باش نديفينيها في الفيشي دو كونفيغوراسيون هذا وين نعطيه الشومان نتاعها خاطر هو ظهر il supporte pas toutes les méthodes de MySQL donc soit تمشوا تستعملوا une extension اسمها Oro Doctrine Extension فيها les méthodes de MySQL و Postgres الكل والا ما نبقاش كسر في راسي برشا حاجتي كان بالميثود هذيك علاش زدتها لهنا دونك دي كيو ال string functions وتقول له راهو جروب كونكات هذه سي اون ميثود تبع ماي اس كيو ال اللي ينجم يعرف داكور دونك لافيشاج كيفاش باش يكون جروب كونكات ديجا انا باش نبعث لكم اللين كيفاش تخدم فيها بليزيور تريتمون ديجا نجم كونكاتينيو باغ ديفو اللي كونكاتيون افير دي فيرغول والا تنجم تابليكي عليهم ما نعرفش اي سيباراتور اخر معناها دونك هذه ديجا ان اكزومبل وي سي الحق بتاع ربي اني ما فهمتكش الميثود الاولى شبيه الميثود الاولى ما يخدمش بها ما يعرفهاش معناها مشينا حطينا ميثود نتاع ماي اس كيو ال اللي هي الكونكات هذيك اللي تحكي انت عليها باش ترجع لك انت شنو لي زيليمون اللي تحب تاخذهم اللي تحب تافيشيهم مش اللي زيليمون نحب نافيشيهم هو كي تعمل جروباي ياخذ لك الجروب كله ما يعطيكش اكسي باش تاكسيدي لكل جروب شنو فيه دي زيليمون انا مشكلتي حاجتي بيهم هذوك معناها باش يرجع لك ريزولتا واحده الجروبات باش يرجع لك على الكل يعطيك على الكل يعطيك الكاونت نتاعهم يعطيك الماكس نتاعهم مي ما تنجمش تعرف لي زيليمون اللي في وسط لي جروب الوغ كان ما حاجتيش باش نابليك عليهم كاونت ولا ماكس حاجتي بيهم هما معناها اللي هما على ليست دي فوتور بار موديل دونك اش عملت بون جي شيرشي الحق اول مره نعرفها الميثود اسمها جروب كونكات جروب كونكات نجم كونكاتيني لي زيليمون نتاع لي جروب هذوك كونكاتينيهم سو فورم دو شين دو كاركتر ومن بعد نجم تباركوريهم كيفاش باش كونكاتيني باغ ديفو لي كونكاتيون à travers des virgules mais on peut appliquer des séparateurs دونك انا باش نعطيكم الباج اللي فيها معناها الدوكيومونطاسيون كلها معناها كيفاش تنجم تزيد سيباراتور اكسيتيرا فهمت بعد ما تعمل سيباراسيون تنجم تاخذ كل وحده وحده معناها انت باش تلقاهم بعد على بعضهم باش تعرف هذيك شنو هي والاخرى فهمتك هكاك ولا هو المشكله ما ينجمش ياخذهم الكل مع بعض هذيك هي البروبليم سي كو ما ينجمش ياخذهم كل وحده وحده ينجم ياخذهم الكل فرد المرة دونك هذاك علاش انا ديجا جي يوتيليزي هالميثود هذه بور لي كونكاتيني سو فورم دو شين دو كاركتر من بعد اون دوا باركورير سيت شين دو كاركتر وين نلقى سيباراتور نرجع اللي قبله معناها اكزاكتومون كان تحطوا في التابلو اللي افيشي مش عندي من اليمون لهنا 3 دو زيليمون اللي هما الاليمون الاول والاليمون الثاني هذوما في ان تابلو دو دو زيليمون لو ري الاول فيه لي بي اي وفي بي ام البي ام عندي فيها زوج كراهب الكرهبه الاولى السيري نتاعها 5 6 7 8 والاخر السيري نتاعو 1 3 4 5 الوغ كو الثانيه اللي هي فورد فيها ان سول فواتور واللي السيري نتاعها 91 ديجا كان فيريفي في الباز دوني جو في تروفي انه الموديل الاول مربوط بزوج كراهب اللي رجعهم لي ديجا اللي هما الان والان الاخرين اللي هما الفورد والبي اللي هي السيري 5 6 7 8 و 1 3 4 5 والثانيه اللي هي المارك دايديتور اللي مربوطه كان بال 91 دونك تاع قريبه اوترومون معناها باش ترجع فينالمون سيت ليست من بعد الترافاي ا فير سي دو سيباري باركورير سيت شين اي سيباري لي زيليمون اللي فيه داكور داكور مسيو anyway جبربي ما جاش في الاكزامان سينو خاطر ديجا المشكله ظهر انه il supporte pas toutes les méthodes Grammaire اوكي مسيو انت كي عملت اس كيو ال ناتيف علاش ما تعملش اس كيو ال ناتيف اي المشكله كان استعملت اس كيو ال ناتيف وقتها كنت نجم نحل المشكله وي مي انا جي فولو اني نستعمل دي كيو ال هذيك هي خاطر كي تستعمل اس كيو ال ناتيف باغ ديفو جروب كونكات سي اون ميثود بري ديفيني معناها داكور مسيو بلي كيفاش يسكر السيرفر تاع سيمفوني اللي بار ديفو كيفاش السيرفر نتاع سيمفوني اللوكال كيفاش يتسكر قاعد يعمل في كونفيرم مع الاكزام باهي كان انت استعملت ديجا دي اسمه هذاك ليكستنسيون اللي قلت لكم زيدوها وقتها
اللي هو ويب سيرفر باندل. كان زدتوا عندك سيرفر ران وعندك سيرفر ستوب، ديجا دو ميثود بري ديفيني. سينو اي السيرفر اي دو بوان اكيد، اي دو بوان ران والا. دونك كيفاش نعمل باغ اكزومبل انا زايدهم وقتها اول ما قلت لكم اعملوا ريكواير اكسيتيرا، سينو باش تعمل كنترول سيتا يخرج، هذيك هي الحكايه. دونك باش ما غير كومون سيرفر ران هي اللي تعمل الاكزيكيوشن وسيرفر ستوب هي اللي تعمل الستوب للسيرفر. مي هذم المشكله فاتش ما عادش موجودين في الفيرسيون 4 اي 5، نحوهم ابارتير من الفيرسيون 4. في الفيرسيون 3 كانوا يجوا باغ ديفو مع السيمفوني، من بعد لازم انت تاجوتيهم معناها. داكور باهي. بون انا بعثت لكم بعثي لي البارتي هذه دوكيومونطاسيون تاع اخر وحده هذه. دونك دون تو لي كا vous allez ajouter ces 3 lignes في الدوكترين.yaml. دوكترين.yaml موجود تحت config packages وعندكم هنا دوكترين.yaml. Dans tous les cas, كان جات حاجه هكا راكم طالبين تعرفوا لي ميثود بري ديفيني، اون فو دون اون انكس في الاخر تعطيك شنو هي الميثود شنو تعمل. هذيك مشكله السيرفر، ارجع للسيرفر هاي الفيرسيون تاع السيرفر نحكي
الو تسمعوا فيه sur Teams ولا؟ أي نسمع فيك. ما في كونيكسيون. Donc, vous allez ajouter cette méthode groupe concat, appliquer cette méthode select, requête. En bas, vous allez parcourir la liste du tableau اللي هو déjà رجعنا حطيناه في دولار موديل. نرجع هذه pour l'affichage. En parallèle, في اللي كنت نحكي فيه بكري pour la génération du vacuum. أول étape, qu'est-ce qu'on doit faire? هنحل notepad pour décrire les étapes que vous devez réaliser. شنو هي إيتاب بعد ما عملنا الجروب كونكات؟ لا نحكي على سي بون الجروب كونكات باش يرجع لك ان تابلو كيما كنت نوريكم توا ديجا. اي اما نحكي على الجينيراسيون دون فاكتور اللي قلت لكم نخدموها. اش عملتوا فيها هذه؟ ريكيبيري مسيو لايدي حق نتعرف ما نعرفش. باول انترفاس لازم يكون فيه فورمولير. شنو هو فيه شون ليست ديرورونت فيها التيب تاعها كليون وتحت سبميت. هذوما لي دو éléments. الليست déroulante والفورمولير هذه on doit la créer sous forme d'un formulaire de type معناها classe PHP كيما عملنا المره الاخرى مع voiture form و client form les autres formulaires qu'on a créés.
Monsieur, monsieur, الميكرو عايشك. يا أخي تسمعوا في حاجة؟ لا الميكرو متاعو مسكر. خاطر كان يكتب والميكرو مسكر هيك علاش مش في بالي المشكلة. والله مير تادي كونيكسيون افتكار كذا. باش خاطر كونيكسيون خايبة زاد. الو وي مسيو مرحبا تو نسمع فيك. مرحبا فهمتي اليوم. شوفوا في البارتاج ما اي تو نشوف البارتاج ونسمع. اول ايتاب on va créer un formulaire. هي ناقصتها كان انت وتكمل باهي جوست بالولاد الاحمر. عندي حاجة بلاي.
Je m'excuse, مش عارف حتى ايش كنت نحكي اصلا. Donc pour la génération, donc vous devez créer un formulaire في entity type qui va récupérer la liste de tous les clients à travers les noms. بعد باش يكون فيه un bouton de zip submit هو qui va envoyer الrequête هذيك. Générer facture باش تتلانسا وقتاش اذا كان قرصت على bouton submit باش تاخذ une requête باش لازمها تعمل بالضبط اول étape pour générer une facture. Donc qu'est-ce qu'on va faire? شو لازمنا نعملوا انتيتي فاكتور؟ بالله هذيك سي اون اوتر سوليوشن. قلت لكم كان تحبوا تصنعوا اون نوفيل انتيتي فاكتور دونك الخدمه باش تولي حاجه اخرى. توا جوست حاجتي بالسوم نتاع الفاكتور اسهل. بون هو التريتمون سي لو ميم تريتمون. وتعمل في الكونستركتور معناها فيها شو مثلا اللي هو السوم، تعمل في الكونستركتور يحسب السوم وحده جوست اللي تعيط للشو كا. لا ماهوش باش يحسب وحده. فينالمون tu dois implémenter cette méthode. الكالكول كيفاش باش يصير سي اترافير الفاكتور. علاش قلت لك اطول شوي؟ خاطر لازمك تجيب لي لوكاسيون الكل. الفاكتور باش نستعملوها سي بور تو سامبلومون sauvegarder l'information هذيك لا اكثر لا اقل. Mais finalement, le traitement de calcul, vous devez le faire كيما باش نخدموه توا exactement. في عوض هاك السوم اللي باش نلقاها je vais l'afficher كهو je dois la sauvegarder dans une facture. باش نعمل نيو فاكتور ونسوفغاردي فيها السوم هذيك tout simplement. mais خلينا كيفاش باش تحسب لا سوم هذيك قبل ما نوصل. انا شنو هي الانفورماسيون الوحيده اللي عندي جوست اسم الكليون. donc je dois récupérer شنو هو من الاول لي فواتور اللي يعملوا لهم لوكاسيون. ماهمش لي فواتور plutôt les locations. donc get location by client name. نمشي نجيب toutes les locations تاع الكليون هذاك. كيفاش نجم نجيبها هذه؟ سواء نستعمل find one by. كيفاه؟ اما الفايند وان باي مسيو تعديل الكليون اي دي نتاع الكليون. وي مي مش فايند وان باي باش نجيبهم الكل. فايند باي وي اكزاكتومون. وي دونك باش نجيب لا ليست هذيك باي الكليون. دونك انا اللي عندي سي با لو كليون لهنا. مش عندي اسم الكليون. عندي اسم الكليون. دونك لازمني نجيب جيت كليون من الاول ومن بعد je dois implémenter cette méthode. Est-ce que je peux la créer à travers une requête? Elle est donc select étoile from location. لا مش جروب بايع. كيفاه؟ باش تحسب لنا الكليون قداش عامل من لوكاسيون.
باش نحسب لازم نجيبهم الكل. دونك سيليكت توال فروم لوكاسيون وير نيم ديجا هو هذاك منين جاي وير كليون بوان نيم خاطر اللوكاسيون شنو فيها هي لا تابل لوكاسيون فيه النيم نتاع الكليون وير نفس كليون الاسم كله معناها ايجال لوكاسيون بوان نيم. اكزاكتومون location point client point name خاطر حاجتي باسم الكليون والكليون سي ان اتريبيو دون لا تابل لوكاسيون. باش نعمل جوانتور بينات اكيد باش نعمل جوانتور سي سور وي. دونك جوين كيما عملنا مع المارك بكري جوين ال بوان كليون وير ال الاسم الكليون هذاك ايتيغال الاسم اللي جبته ريكيبيريتو من الانترفاس. Ben, il suffit j'ai la liste de toutes les locations. Je جبت الليسته تاع باش ناخذ السوم تاع كيفاه معناها باش ناخذ السوم تاع الكهرباء ولا اي سي ان تريتمون dans une boucle خاطر هما برشا. دونك فور ايتش الليسته هذيك اش باش نعمل location في location رفع اس دونك باش تاخذ لو فواتور برينسيپ. دونك اول حاجه جو دوا كالكولي نومبر دو جور. سي هو النومبر دو جور اللي حطيناه نحن في الفواتور في اللوكاسيون. لا نحن حطينا دات ديبي دات فان. دونك دات ديبي ولا دات روتور موان date départ. Nombre باش يجي à travers ces deux dates. La différence يعطيك قداش ما عندك منها. من بعد تالي suffit عندي nombre de jours. Donc fois le prix T. هو en principe فما غلطة راهو في اللي نعطيه من الأول. البري دو جور هذاك هو لازم يتحط. هو محطوط في اللوكاسيون ديجا. لازم يتحط في الفواتور. خاطر كل فواتور عندها البري دو جور نتاعها. كل فواتور والبري نتاعها يا اخي كلهم عندهم نفس البري هما. هذاك علاش ديجا جاي دي انه نومبر البري دو جور لازم يتحط دون لا تابل فواتور اي دون سو كا باش تصير مشكله معناها لازم تتعدى لوكاسيون بوان فواتور بوان بري جور باش يعطيك البري دو جور نتاع اللوكاسيون اللي حاجتك تاع الفواتور اللي حاجتك بيه. داكور دونك النومبر دو جور هذاك شنو نضربوا في شنو؟ fois en principe elle c'est la location fois le prix fois le voiture fois le nombre de jours تاع الفواتور هذيك بوان بري اكزاكتومون. مي انا كيفاش عملت المره الاخرى حطيت البري دو جور دون لا لوكاسيون الوغ كو كان باش تحطه في الفواتور لازم يتعدى بار ال بوان فواتور بوان بري دو جور نتاع الفواتور هذيك. داكور ا شاك فوا جو في ميتر سلاوين في فاريابل سوم معناها مش هيك باش يعدي هو من الاول اللي يعمل بيرسيست للوكاسيون تتعدى بالبري بتاع الفواتور اللي اختار. وي اكزاكتومون تكون اسهل هكاك. وي هو هذاك ديجا حتى هي معناها سيمونتيكمون خطاب معناها بلو لوجيك معناها. دونك دولار سوم est égal à دولار سوم بلس السوم الجديد هذاك. دونك هذا الكل النومبر دو جور وفوا البري هذيك اكزاكتومون. من غير ما نقعدوا نعادوا فيهم نجم نحطهم في فاريابل هكايا اي لان راهي مانيش في الكود جوست قاعد نفسر فيها وكا ديجا سانتاكسيكمون غلط متفقين. فهمنا. داكور اي باهي هاي فازي اليزي هاي وصلت في انا تاع بون في الدوفوار في العاده كي نجيب كيستيون كيف هكا جوست حاجتي بالبارتي نتاع لاكسيون كاو معناها جوست باش تكتبوا لي اون ميثود اون بي اتش بي كي فا كالكولي هل سوم معناها انديبوندامون من الفيو انديبوندامون من حد شيء معناها اون فونكسيون بي اتش بي اكاو سينون سي ان اكزرسيس في حد ذاته معناها. داكور اش ناقصنا اخر ناقصنا اون اوتر فيو بور افيشي لو ريزولتا. Le résultat, par contre, on a créé une entité facture. Donc, on a affiché les détails, les clients, les locations, le prix de كل واحدة, وفي الآخر بالكل la somme totale. واضح؟ باهي.
خليني نعمل entre temps. بس حتى باللونتيتي مش خايب بس نعملوا فاكتور. Oui, هي سي بلو راهو ديجا كان باش نستعملوا اون اونتيتي ديجا في الدياغرام دو كلاس من الكاري اللي زدت فاكتور والكل معناها. جوست بالله انا نسألك وي الريشيرش اللي عملناه المرة الأخرى شنو هي الغلطة اللي فيها؟ انا منهم الريشيرش اللي عملناها اللي موجودة في التي بي الكود هذاك. الاخرى بالكل ولا اللي قبل؟ لا الاخرى بالكل. اها الاخرى سيتي انه كنا نعملوا في سيلكت ليبيلي والسيري جروب. هذيك هي اللي فسرتها من بكري. سي بون فهمت هي لا ما فيهاش شيء اللي قبلها جوست هنا في شيء الفوليوم بار ليبيلي دونك ما عنديش مشكل. داكور اي خاطر اني جربت الكود هذاك وبدلت فيه، اما في حاجة اخرى معناها نعمل في الميثود ريشيرش وما مشيت ليش، وليت حطيتها كود جافا سكريبت هيك. علاش حبيت نسأل نعرف شنو الغلط. اوكي هو راه honnêtement c'est partie JS tout ce qui est filtre معناها اسرع وكل شيء معناها mais ساعات on aura besoin de faire des requêtes كيف هكا. dans tous les cas البارتي هذه ان شاء الله نكملها اون ديتاي، نحط لكم دي كابتور دو ويكون التي بي كوريجي. اخر سلايد هذاك اللي عملته نبعث لكم الكوريكسيون نتاعو. المره الجايه كيسكو جو في فير اون برانسيب شويه باش نحكي على لي فورمولار ديجا اخر بارتي في الكود، وحاب ديجا يكون اخر تي بي على البارتي نتاع السيكوريتي نتاع الاوث كنترولر، كيفاش تصنع ان يوزر، كيفاش نجم ديفيني دي رول بور سيت يوتيليزاتور. مانيش باش نستعمل حتى باند الاكسترن، مانيش باش نستعمل كود حاضر. دونك فما اون ميثود انك تنتجري موديول وتستعمله كيما تحب، هذاك ديجا سافا. مي باش نستعمل ميثود دو باز كيفاش تصنع اي يوزر وكيفاش تعمل له الريجستر واللوجين نتاعو. اي توجور جو دي بيان اللي نخدم في الموديل ام في سي، راه خاطر كان باش تستخدم باغ اكزومبل افيك انجولار ولا افيك رياكت ولا اللي هو تعود ترجع اون باج باش ترجع ان فيشي جيسون، وهو من بعد لي il va le consommer ويتريتي في البارتي فرونت. مسيو هذه كيفاش نقراوها البارتي نتاع ولي عندك بارتي باك اند بارتي فرونت سيباري على ترافير دي روكيت اتش تي تي بي. معناها ما عادش الكل في نفس الفريم ورك كيما سبرينغ بوت وانجولار سي لا ميم شوز. وي ولي عندك بروفايدر وكونسيومر. بروفايدر دو سيرفيس اللي هو سامفوني، والكونسيومر هو الانجولار. بيسكو هو اللي ريكيت اللي يبعثوهم ما بين بعضهم لازمها تكون دي ريكيت اتش تي تي بي. اون بو باسي دي فيشي جيسون. بون فما اوتر ميثود اللي هي اكس ام ال، ما يراش شكون يستعملها الاكس ام ال سورتو في اللي ريست ابي. وي محمد شو قلت لك البارتي هذه فرونت وباش نربطوها بارتي اخرى باك، وقتاش باش نقراوهم برانسيب؟ لا هي في با بارتي من الموديول راه خاطر ديجا احنا جوست نحكي لك في البرونش كنا في السيكسيون كل برونش كامله، مش نحكي على اوكي تحكي على البرونش كامله في الويب سيرفيس اللي هي موديول اسمه ويب سيرفيس. تقراو كيفاش تكتب معناها كومون باسي لي ويب سيرفيس انتر دوز ابليكاسيون. كيفاه سيمستر الثانيه معناها اي سيمستر الثاني هي تقراو كيفاش تعملوا السوب والريست لا ديفيرونس اكسيتيرا. مي فينالمون باش تستعملوا ريست، الاغلبيه اللي تستعملوا ريست. مي اسكو فوز الي لابليكي سا باش ما نكذبش عليك لا، خاطر هو الموديول سي 21 اور ديجا 21 ساعه كهو. مي اون باراليل تقرا مع انجولار مع سبرينغ بوت اللي قريته السيمستر الاول، هاك تعمل لو ليان ما بين بعض. اي ديجا في مشكله خاطر حابين يزيدوا يولي 42 ساعه، خاطر اونيتمون شويه هو وحده باش تقرا الاركيتكتور نتاعو ديجا معناها طويل، فبالك انه باش تعمل ابليكاسيون وسورتو انه يتعمل في اخر السيمستر. دونك في بروجي هذيك هي المشكله. مش باش نقول لك والله ما خاطيتني الحكايه، ما هذيك هي سي ان ميني بروجي فينالمون.
لا ماتير بروجي هذيك راهي حاضره كل ايش لا ان توكا راهو الله غالب لي نومبر دو بروجي اللي ديجا من اللي طلع الكوفيد و السمستر الثاني وفي بروجي ديجا هو السمستر الثاني امس سمستر اي اغلبيتها كلها بروجيات والكلهم شوي شوي عرفت اكلي برشا كور لا اون باراليل فما دوطخ كور تيوريك ويب سيرفيس راه براتيكمون سي دو تيوريك ديجا معاه انه اش عندكم اخر لا هذاك في بيج داتا في ديزي تروزيام اني لا اي سي معاهم بيج داتا وي انه اس كيو ال هذاك في بالي تقراه تروزيام لا هذه باغ كونتر فيها دي تي بي تعملوا في لي سيونس وهما نوتين وال دي اس واحده منهم هذه مسيو نحكي على البيج داتا باهي خلينا نعمل انت السمستر الثاني لا دخلني في البيج داتا قريكم مدام تسنيم وانت شنو تقرينا السمستر الثاني؟ سي نجم تديك مانيش نقريكم حتى شيء يزي بوتيتر ماتيغ بروجي الله اعلم كان تحتو عندي مي سي بون اليوم سمستر كلها تيك مي تحكي على البروجي باغ اكزومبل لونغولار ولا حاجه نجم تستعمل وي مي تو بو لانتيغري فيه وي مي ليسونسيال بروجي اونغولار لازم يكون موجود به رحاب Présente. D'accord. شيماء نادر غايف مش كم أميرة Présente, monsieur. D'accord. Mohamed Présent, monsieur Pessar. les deux ok Souhab Présente, monsieur. Ahmed présent Huda présente Ikram présent Cyrine Amir Khouloud Jlassi présent Rahma Présent. Firaz Khoubaï Mazen d'accord Omar غفران مسيو غفران كونيكسيون بكري تدخل وتخرج محمد صالح Monsieur, oui monsieur Ikram présent. اي c'est bon مها présente تقوى Présente. présente حسام اي ندى Monsieur, oui ça c'est Khouloud présent. خلود présente شكون اخر Place. اي خلود سي بون شكون كلمني شكون اللي يحكي خبيب ندى اوكي واضح باهي vous allez terminer l'action هذه اللي كنت نحكي فيها توا المره الجايه ديراكتومون جو في لا كوريجي ديراكتومون ومن بعد نشوفوا واش باش نعمل يا نعملوا تي بي الاخراني بالكل يا باقي نتاع لي فورمولار بارتاجيك كاين حكيتك عليه اي فازي محمد جوست كيفاه لونغولار باش تمتريزيه قداش ياخذ وقت حسب رايك انت اونيتمون ما عندي حتى فكره عليه الحق
ما نعرفش قداش ياخذ وقت، ماني نعرف انه هو سي ان موديول شارجي معناها ماهوش مينيموم لازم ياخذ 42 اور سوف كو هاني قلت لك تقرا هكا فهمتك. C'est la même remarque qu'on fait pour l'art.